هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. 3 إذا خرجن لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا: الدجال والدابة وطلوع الشمس من مغربها. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من عذاب النار، وأعوذ بك من فتنة المحيا، وأعوذ بك من فتنة الممات، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. وإذا العشار عطلت لتتركن القلاص فلا يسعى عليها. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون يخرج الدجال على حمار، له حمار أحمر طوله 60 خطوة، يتقدمه جبل من دخان. تحت الدجال حمار أقمر، طول كل أذن من أذنيه 30 ذراعا، وعرض ما بين أذنيه 40 باعا، له سروج وفروج، ويجلس المسافرون بين أذنيه. تطوى له الأرض منهلا منهلا، يتناول السحاب بيمينه ويسبق الشمس إلى مغيبها، ويخوض البحر لا يبلغ حقويه، وإحدى يديه أطول من الأخرى، فيمد يده الطويلة فيخرج من الحيتان ما يشاء. أمامه جبل من دخان،
وخلفه جبل أخضر. يأمر النهر أن يسيل فيسيل، ثم يأمره أن يرجع فيرجع، ثم يأمره أن ييبس فييبس. يأمر السماء فتمطر، والأرض فتنبت، ويمر بالخربة فيقول لها أخرجي كنوزك. يدعو رجلا يضربه بالسيف فيقطعه جزلتين رمية الغرض، ثم يدعوه فيقبل ويتهلل وجهه يضحك. يسيح الأرض كلها في 40 يوما. ويحبس الشمس، ويكون معه جبال من خبز وأنهار ماء ونار تحرق. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما أحدثكم هذا لتعقلوه وتفهموه وتفقهوه وتعوه، وحدثوا به من خلفكم، وليحدث الآخر الآخر، فإنه أشد الفتن. أشد الفتن. أشد الفتن. أشد الفتن. الدجال يجتاح العالم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما أحدثكم هذا لتعقلوه وتفهموه وتفقهوه وتعوه، فاعملوا عليه وحدثوا به من خلفكم، وليحدث الآخر الآخر، فإنه من أشد الفتن. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. يأكل الحجارة ويسبقه جبل من دخان، ويركب الناس في جوفه، ثم يدعو رجلا شابا فيضربه بالسيف فيقطعه، ثم يدعوه فيقبل ويتهلل وجهه يضحك. ويمر بالخربة فيقول لها أخرجي كنوزك. تحته حمار أقمر، طول كل أذن من أذنيه 30 ذراعا، يتناول السحاب بيمينه ويسبق الشمس إلى مغربها. الدجال يجتاح العالم على الهواء مباشرة في الأوقات التالية.